السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شحال هادي ما حطيتش فيديو فلاشين، واليوم بغيت نحط فيديو وقلت غادي نهضر فيه على واحد مكون اللي رائع جدا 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 جدا. واحد مكون صراحه رائع بزاف، زوين و مكون يعني هي حبه معجزه. الصراحه انا كنسميها الحبه المعجزه، حيت كتعالج لينا بزاف الامراض وكتقينا من بزاف ديال الامراض. واول حاجه انها مذكوره في حديث نبوي. انا غنخلي لكم الحديث مكتوب هنايا غادي تشوفوه. يعني راها صراحه شي حاجه زوينه بزاف، وكنتمنى من اي واحد غادي يدخل لا فيديو يكمل لا فيديو حتى الاخر باش تعرفي يعني الفوائد ديال هاد الحبه هادي، ويعني تستافدي منها وتعرفي الطريقه وتفرجي في الفيديو حتى الاخر. ما طولش بزاف، كنحاول ما امكن انني ما نطولش عليكم لا فيديو. وما تنساوش عفاكم قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساوش تخلي لي ابوني. ما غتخسري حتى شي حاجه، غتكليكي على ابوني، غتكليكي على جيم، وخلي لي كومونتير. اي حاجه بغيتوها البنات خليوها لي حتى هي في كومونتير. هاد المكون البنات هو هذا كيف ما كتشوفوا، الحبه السوداء. كيف ما قلت لكم الحبه السوداء او حبه البركه او السانوجوره عنده بزاف ديال الاسماء وعنده بزاف ديال الفوائد. للصراحه عنده فوائد عديده بزاف بزاف بزاف. انا الصراحه هاد المكون هاد الحبه السوداء هذه ما كتخطانيش في الدار، دائما كتكون عندي ديما. دابا يلا سالت لي عاوتاني وعاودت خديتها. انا الصراحه كنستعملو دائما، يعني ديما على طول العام، وخصوصا في البرد ضروري كنستعملو على طول العام، وفي البرد خصوصا كنستعملو حيت كيساعد انه يعني كيحد من داك السعال الحاد. الناس اللي كيكونوا كيعطسوا بزاف فاش كيجي البرد كيجيهم هذاك الرواح، يعني كنقولوا ليه الرواح، يعني السعال الحاد كيجيهم كيبقاو يعطسوا بزاف. هو كيساعد انه كيحد لينا من هذا السعال الحاد، كيحد منه نهائيا. غير استعملوه بطريقه صحيحه وبانتظام، والله يشافي كل واحد. نبداو البنات بالفوائد ديالو، بالفوائد العامه للجسم. يعني هو عنده فوائد عامه، عنده فوائد عامه للجسم، عنده فوائد للبشره، عنده فوائد للشعر. غادي نبداو اول حاجه غادي نبداو بها هي الفوائد العامه للجسم. هو البنات كيساعد على كيخفف لينا من اعراض الصدفيه، وكيساعد على كيخفض لينا السكر في الدم. الناس اللي عندهم السكر، اي حد كتعرفيه عنده السكر، يعني تنصحي انه يستعمل هاد حبه البركه، يستعملها. راه شي حاجه الصراحه راه مزيانه ليه، راه كتقاد النسبه ديال السكر كتقادو في الدم. وكيساعد انه كيخفف لنا من الام الراس والام الاسنان. كاين الناس اللي كيضرهم راسهم في البرد، كاين اللي كضرو راسو ديما، راه كيساعد انه كيخفف من الام الراس والام الاسنان حتى هو. وكيساعدنا كيخفف لينا من الشعور بالغثيان. بالنسبه للناس، كاين الناس اللي كتضرهم المعده، يعني بعض المرات كاين الناس اللي كتكون ضارهم المعده، ولا كاين اللي كتكون كضرو المعده. سبحان الله العظيم، ديما اي حاجه كياكلها كيتحسس منها. المهم كاين اللي كضر المعده وكيحس بداك الشعور ديال الغثيان، راه مزيان لي انه ياكلو. وكيخفف لينا من خفض، يعني كيساعد، ماشي كيخفف، كيساعد انه كيخفض لينا ضغط الدم والكوليسترول، ضغط الدم والكوليسترول في الدم. يعني كيخفف لينا الضغط ديال الدم وحتى الكوليسترول في الدم بجوجهم. واهم حاجه والصراحه اللي يعني بحثت عليه وقريت عليه يعني مزيان، يعني قريت عليه بزاف ديال المقالات، انه الصراحه كيعمل على حماية الخلايا الجسم من التلف اللي كتأدي لينا لنمو الخلايا السرطانية. يعني اي واحد كتعرفو عنده سرطان، الله يحفظ كل واحد ويشافي كل واحد يا ربي، راه مزيان لي انه ياكلو. مزيان لي انه ياكل، يا اما ياكلوا بهذه الطريقه هذه اللي غادي نعطيكم دابا، او يستعملوا بالنسبه للناس اللي عندهم السرطان الله يشافيهم، يستعملوا تفيقي في الصباح، يا اما تاخديه بحال هكا حبات بحال هكا وتنقيهم وتغسليهم مزيان وتخلطيهم مع معلقه ديال العسل الحر وتاكليها كل صباح، او كطحنيه وكتخلطيه مع العسل. يا اما تاكليه هكا حبات مع العسل،
او كطحنيه كيولي بودغ وكتاكليه مع العسل وحده فيهم. وكيعمل لينا البنات انه يعني آه كيخفض لينا سمحوا لي، كيخفض لينا من التوتر. الناس اللي كيتعصبوا وكيتوتروا بزاف راه هو كيخفض من التوتر ومن الاعصاب، وكيساعد على النوم. بالنسبه للناس اللي بحال هكا ما كينقدروش ينعسوا بالليل تاكليه. يعني كاينين بزاف د الحوايج انهم كيساعدوا لينا على النوم، ولكن هو الصراحه راه تا هو زوين. تاكليه بالليل، تاخديه بالليل كيساعد على النوم، وكيمنع لينا من السعال الحاد كيف ما قلت لكم، وكيقوي حتى الذاكره، وكيعالج مرضى السكر كيف ما قلت لكم. انا عاود نقولها لكم، كيعالج مرضى السكر وكيقاد ليهم السكر في الدم، وكيعالج مرضى السرطان والله يشافي كل واحد، وكيعالج امراض الربو. بالنسبه للناس اللي عندهم امراض ديال الربو راه صراحه راه زوين يستعملوا الناس اللي عندهم امراض الربو يستعملوه. وكيعالج كيعالج لينا بالنسبه كيف ما قلت لكم قبيله. بالنسبه للناس اللي كتكون عندهم المعده ضارهم راه كاين الناس اللي ما كيهضموش دغيا، كياكل شي حاجه ما كتهضمش ليه دغيا. هو كيساعد في عمليه الهضم، كيساعد في العمليه ديال الهضم. واهم حاجه انا الصراحه اللي كتعجبني فيه انه كيزيد في النشاط العام، يعني كيزيد في النشاط العام للجسم، وكيحمي لنا الجسم ديالنا من الالتهابات. والا كان عندك شي التهاب يعني استعمليه كوليه راه مزيان، راه كيعالج الالتهابات وكيحمينا من الالتهابات، يعني كيعالج وكيحمي في نفس الوقت. ودابا البنات الحاجه اللي غندوزو ليها الثانيه، غندوزو الفوائد ديالو للشعر، انه كيقوي الشعر وكيحافظ لينا على البشره. بالنسبه نهضروا على الشعر. هو اولا بالنسبه للشعر هو فيه مواد مضاده للاكسده، وهذيك المواد المضاده للاكسده كتساهم بشكل فعال اللي كيزيد في رطوبه الشعر. يعني هو يرى معروف انه كيزيد لينا يعني بالماده اللي فيه مضاده للاكسده كتزيد لينا في الرطوبه ديال الشعر، وكتخلص لينا من جفاف الشعر. والناس اللي كتكون عندهم القشره في الشعر كيعالج القشره اللي كتكون في الشعر، والالتهابات اللي كتصيب لنا في الروه ديال الراس راه كيصلح لهم مزيان يستعملوه. الطريقه اللي غادي تستعملي به الشعر ديالتك هي مزيان تاكليه، هي مزيان صحيا تعالجي داكشي من الداخل، يعني تعالجي الامراض وداكشي من الداخل. وعاوتاني بالنسبه للشعر ديالك كتاخدي الزيت ديال حبه البركه، يعني هاد الحبه السوداء والسانوج كتاخديه يعني كتمصي به الفروه ديال الراس ديالك، سواء كانت عندك القشره او الشعر ديالك جاف كتاخدي كتمصي به الشعر ديالك الفروه ديالتك، وكتخليها لمده 4 ساعات صافي، وكتغسلي الشعر ديالك كالمعتاد كيف ما ديما. دابا البنات غادي ندوزو الفوائد اللي كتصلح لينا البشره. كيف ما قلنا وهو راه فيه مضادات اكسده، والمضادات الاكسده بالنسبه للبنات اللي كيكون فيهم حب شباب راه يصلح ليهم، يعني تاخديه يعني كمكون انك تاكليه راه مزيان لك الحب شباب. بالنسبه للبشره كيعالج لينا حب شباب، وبالنسبه للبشره الدهنيه راه مزيان لها، يعني كيقاد لينا دوك الدهون اللي كيكونوا في البشره، وكيعالج لينا كيعالج الجفاف ديال الجلد، وكيزيد لينا الحيويه في البشره وفي الشباب ديالها، وكيحارب التجاعيد والعلامات ديال الشيخوخه. كيف ما كتشوفوا البنات انا هاد هنايا راني غسلته مزيان ونقيته. اهم حاجه البنات نقيوه ضروري، ولا خديه مع شي عطار اللي انت تيقه فيه عارفه يعني عنده سلعه مزيانه. انا هذا اللي خديت دابا يعني خديته لقيت فيه هي ضروري كيكون فيه يعني كيكون فيه الزبل حاشاكم، ولكن لقيت فيه واحد الحشره ميته ما عرفتش اشنا هي هذيك، وصافي وما غسلته نقيته مزيان، نقيته بقيت كنقي فيه مزيان وغسلته مزيان وخليته حتى تصفى وتسخطر من الماء ديالو حيت غسلته بالماء صافي، وحطيته لكم بحال هكا كيف ما كتشوفوا. كيما شفتوا شديته عمرت به التمر هذا عمرت به داك التمر كامل، غير وريتكم غير وحده هي اللي عمرت. مهم عمرت به التمر كامل اللي عندي، انا كنت تقريبا كنعمر
كل نهار 5 ديال التمرات. كناخد ولا 6 تمرات بحال هكا، 3 في الصباح، كناخد 3 تمرات في الصباح و3 تمرات بالليل. ضروري البنات ضروري. بالنسبه للبنات اللي قلت لكم، النساء اللي كيكونوا حاملات ما تاخد من احسن ما تستعمليش. وهذا ما كان البنات في هذا الفيديو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. نخليكم على خير وما تنساوش ديروا ابوني، واللي بغيتو